السلام السلام عليكم. زهير حجاري، موقع لو 360 المغربي. كوتش، المدرب الاهلي. كيفاش تلقيتوا خبر ديال نقل لاعب ودادي اللي هو عبد الله حمود، احد النجوم الواعدين كره القدم المغربيه والوداديه خاصه، اللي تالق ضد سان داونز؟ اليوم تم نقله من اجل اجراء عمليه. واش كيفاش تلقيتوا الخبر؟ Ja, ich habe davon gehört, dass er eine Blinddarmoperation hatte. Ich wünsche ihm gute Besserung. Ja, und wir müssen uns vorbereiten. Wir wissen, oder ich weiß jetzt aktuell ja nicht, ob er dann auch gespielt hätte, ob er mit dabei gewesen wäre. Unser Gegner hat auch genügend Spieler mitgenommen, mit dabei, dass sie dann dementsprechend auch Ersatz mit dabei haben. سمعت الخبر فعلا ان هو تم نقله للمستشفى العمل عمليه الزائده. بتمنى له الشفاء العاجل وان هو يقوم بالسلامه ان شاء الله. بالنسبه للخبر هل اثر على تحضيري؟ لا خالص، لان الوداد فرقه كبيره، فرقه عندها مجموعه لعيبه كلها كبيره وكلها لعيبه ممتازه، فبالتالي اكيد المدرب جاي بقائمه كبيره يقدر يعوض اي لاعب، ومفيش يعني الفريق الوداد مش الفريق اللي بيقف على لاعب واحد.